حطها طاير شبيه. أنا وياك يا ناصر على مجموعة الترباس. أنا وياك يا ناصر على مجموعة الترباس. أحد للخط مساحة واحد للخط سبورة. يا لا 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 يا لا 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 لا، والضعف ما حط الطيب سبيل. الضيف يا زيد له حشمة وله قيمة، والرجل مهما حصل يكرم عزيمة، واللي ما عنده قصر يحط له خيمة، والضعف ما حط الطيب سبيله. يقولون الحرامية تبي مع حضرة الحراس. يقولون الحرامية تبي مع حضرة الحراس. لكن حنا سعوديين بقانون خلوص. لا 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 لا، الضيف ما حط الطيب سبيله، اللي بصدره يزيد ابليس وعندقته، الحين ما تنفعه فالارض خندقته، اشترى السيل بتصندق بصندقته، والضيف ما حط الطيب سبيله، يطيع صورته ويحسب ما مثل خلق فالناس، عسى الله ما يغير صورته بقبح من الصورة. عسى الله ما يغير صورته بقبح من الصورة. الضيف إذا من حضر كملت مجوبة، يا شاعر مختلف منطق اسلوبه، الظاهر ان الزمن مغير ثوبه، والضعف ما حطها الطيب سبيله، تقوله وانت اعرفك من علومك معلن الفلاسه، ومن هو يعترض فالدرب شوته شوته الكورة. ومن يعترض بالدرب شوته شوته الكورة. دايم سوالفك يا ثنيان مملوحة، كأنك من العلم بوفيهات مفتوحة، أقولها والشهادة فيك مجروحة، والضعف ما حطها الطيب سبيله، علامك في عيونك تقرا على ابواب والاجراس. علامك في علومك تقرا على ابواب والاجراس. عليك من الديون الباهظة 20 فاتورة. عليك من لا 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 لا، والضعف ما حط. مزحة خفيفة تعالج فيك نفسية، لكن لا يصير عندك ضعف شخصية، ضعف ما حط الطيب سبيل. زمان العام تشرب من شهاليل المطر فالكاس، ولكن هالسنة ما تشرب الا زيت تنوره. أهل الكويت الحبيبة فالها طيب، يوم ان بعض الاوادم فالها خيب. يا شاعر عجيم روح بعيد وقريب، والطيب ما حطها الطيب سبيل الله. من أول شاعر العجمة نعرفك وسنا من حسن، نبى نرجع نبى.